صفحہ نمبر 292 292 مستند مجموعہ وظائف. حفاظت و عافیت کی 5 دعائیں ایک پہلے ویلاگ میں پڑھ چکے ہیں، اب یہ دوسری دعا ہے. قرآن و سنت اور اولیاء کرام کی دعاؤں کا نادر مجموعہ، دل اور دماغ کو سکون پہنچانے والی دعاؤں کا نادر مجموعہ، مستند مجموعہ وظائف، حضرت مفتی نظام الدین شامزی شہید رحمۃ اللہ. صفحہ نمبر 292. اعوذ باللہ سمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ بعزت اللہ وعظمتہ وبعزت اللہ وقدرتہ وبعزت اللہ وسلطانہ وبعز جلال اللہ وبعز اللہ من شر ما خلق وزرع وبراء ومن شر ما تتسر ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وما وكل خائف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وديني وأهلي ومالي وما جميع نعمي إلهي ومولاي وسيدي عندي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنجو بها من إبليس وخيله ورجله وشياطينه ومرداته وأعوانه وجميع الإنس والجن وشرورهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أمتنع بها من ظلم من أراد ظلمي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أكف بها عدوانا من اهتدى علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أضعف بها كيد من كادني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر من مكر بي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أبطل بها سعي من ساء علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أظن بها من تعزى علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أهين بها من أهانني من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أقسم بها ظالمي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أقدر بها على ذي القدر قدرتي علي من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستدفئ بها شر من أرادني بالشر من جميع خلق الله لا حول ولا قوة إلا بالله. استغاثة بعزة الله لا حول ولا قوة إلا بالله. استغاثة بقوة الله لا حول ولا قوة إلا بالله. استجارة بقدرة الله لا حول ولا قوة إلا بالله. استعينوا بها وعلى محياي ومماتي وعند نزول ملك الموت
بي ومعالجة سكرته وغمراته. لا حول ولا قوة إلا بالله. أحسن بها روحي وأحزائي وشهري وبشري. لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا أدخلت قبري فريدا وحيدا خاليا بعملي. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستعين بها لا ماشرة. إذا نشرت لي صحيفتي ورأيت ذنوبي وخطايا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صدق اللہ العلی العظیم. اس کا انشاءاللہ ترجمہ نیکسٹ ولاگ میں بیان کیا جائے گا.